اي اي ربي سيديها. اي bon خوتي، غير كنت نزعق معاكم. هذا mini banc gamer، هذا هو اللي commandé ته من la Suisse. السلام عليكم. امين. وانا بهذا ال tabouret 3 سنين، وانا بهذا البنك نمونطي لكم les podcasts، نسهر لكم به الليالي. انا c'est bon، كرهت ومليت وحوست وهران، Alger، سطيف، ما لقيتش كرسي gamer حتى commandé ته. بعد طول انتظار جاء حلمي الوحيد. Bon، خرج في la fin décembre، سما في 2019، سموه Spirit of Gaming. Bon، بلا ما نطول عليكم، غادي نحلوا ال pack تاع الكرسي gaming ونشوفوا كاع شافيه في رحبه ونمونطوه في رحبه ونريحوا عليه، ماشي في رحبه واحد يريح عليه. Go go go. شحال ثقيل وشحال ثقيل. هذا هو ال pack تاعنا. بسم الله، غادي نحلها بخدمي تاع بطاطا، خدمي تاع بطاطا. هذا قاطع تنخلع. بسم الله، ايوه ابتعدوا. واو، bon هذه ورقة وهذه هنا. Bon، فيه catalogue، catalogue كيش تمونطي ال PC gamer، ها كيش تمونطي الكرسي gamer. Bon، كاين في الكرسي هذا كاين noir وكاين noir بال rouge وكاين noir بال bleu. النهار الاول كان عاجبني هذا noir، noir بال rouge، كان عاجبني noir بال rouge. شوالا كي شفت noir بال rouge وشفت ال noir، noir شباب عليه بزاف، و même ال tissu تاعه، ال tissu هي الخياطة وال cuir تاعه شباب بزاف، formidable. Bon، هادي ال schéma تاعه كي شي بلاصة. Bon، هادي نسحقوها نحطوها فوق البنك. او هذيك واش مادين، مادين بولونات، بولونات تاع زعما باش تمونطي، ومعاهم تورنيفيس. سما متعيش راسك تدبر تورنيفيس ولا visseuse ولا. الله يا خرابي يا مصيبتي يا لهوتي، ما كاش. جي solide بزاف، متين بزاف. الله، واو. Bon، هذه مخدة تاع الكرسي، هذه باينة ثاني المخدة الزاوجة تاع الكرسي. كاين مخدة تاع الرقبة، هذه مخدة تاع الرقبة، هذه مخدة تاع الرقبة، وهذه مخدة تاع الظهر. تسمى كي تكسل فيه ما يضركش ظهرك وما يضركش العمود الفقري. الله يا الله، هادو من بعد نقصر عليه. كي نمونطيه نوريكم كاع المميزات تاع هذا الكرسي. هذا باينة يجي تحت الكرسي. اين انت يا خدمي تاع بطاطا؟ هنايا دراريش تاع الكرسي، 5 دراريش. ما هذا؟ بطونة كان هاك. اها. Bon، هذا هو الكرسي gamer. Bon، رانا كملنا مونتاج تاع الكرسي gamer. حطوا في commentaire مصحتك، وان شاء الله عقوبه لحاجة واحدة اخرى. Bon، راني بشوية بشوية نجهد في ال chambre، plus tard تشوفوا جديد. Bon، في هادو les poignées هكا، كي تحط يديك قادر تدورهم هاك، قادر تدورهم هاك، même يهودوا ويطلعوا ثاني، يهود ويطلع. في تاني هذه القعده، قعدة شابه بزاف. اوه، رشقه رشقه à la bien. Nintendo Switch ولا تليفون ولا اي jeu تلعب راقد كيما هكا. تصبحوا بخير. Bon، هذه المخدة فيه هذه مليحه، ما تضركش في الظهر كي تلعب، spécial اللي يلعبوا les jeux gaming بزاف، ولا par exemple تمونطي كيما حنا زعما، تمونطي فيديو ولا تقعد قدام الميكرو بزاف. هذه المخدة مليحة للظهر، ما تضركش في رقبتك وكلش. وكاين مخده هذه تاع l'arrière، ما تضركش في ظهرك، وفي قاعدة شابه بزاف. Bon، رانا وصلنا الى نهاية la vidéo. اذا عجبكم هذا الكرسي gamer، ماذا بكم في commentaire تحطوا مصحتك، abonnez في القناة باش يوصلكم ديما جديد. ايا دروك انا نمونطي هذا الفيديو باش نحطها لكم اللي دروك راكم تشوفوا فيه. نحبكم يا جدكم، سلام.